السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم جبت لكم وصفة هائلة للشعر وإن شاء الله تنال إعجابكم. اليوم الوصفة عندي وصفة الحلبة. الكل تعرف الحلبة، أنا ناقعتها من الليل. هاي الحلبة تنباع عند العطار، بس تقولوا له حلبة. هاي الحلبة أخذتها ونقعتها من الليل، شوفوا شلون صارت ونعست عندي. هاي الحلبة أخذت من الحلبة تقريبا نص كوب إلى كوب من الحلبة، زين. وراح نضيف وياها زيت الخروع، زيت الخروع. راح نضيف وياها زيت الصبار، وراح نضيف وياها زيت جوز الهند. وإذا عندكم زيوت تقدرين تضيفين وياها أي زيوت عادي ما تأثر. هذه الخلطة راح تقوي الشعر، يعني تعطي للشعر قوة، زين، وتروح كل المشاكل اللي يعانون من مشاكل من الشعر ومن يقع شعرهم أو مثل هاي احنا نسميه مثل القاصوص هيجي. فهذا راح يروح كل هذا الشيء من شعركم. هسه أنا عندي هذا حلبة، راح أجيبها أخليها بالمضرب، راح أضربها أني وبيها مية. شفتوا ايش قد المي ماله؟ وإذا بقت عندكم من الخلطة تقدرين تحتفظين بيها لمدة 5 أيام فقط. ورا ال5 أيام تخرب عندك تزديها، زين. فراح تستعمليها 3 مرات بالأسبوع، يعني هاي الكمية تكفيك 3 مرات بالأسبوع تاخذيها. هسه هنا خليت، هسه راح أضربها. هسه بعد ما ضربته شوفوا شلون صار، هذا شكله صار. هسه راح أضيف له الزيوت. هذا زيت الصبار، وهذا زيت الخروع، وهذا زيت اللوز. هذا فكلش زينة هاي الوصفة للشعر والشعر التعبان والشعر التعبان. تخلي هاي الوصفة ما راح تطول، خلوها بشعركم نص ساعة كافيته، نص ساعة وتغسلين شعرك. بس شنو تفركين فروة الراس بيها وترجعين تخليها على شعرك وترجعين. شوفوا شلون شكلها صار. هاي تخليها على شعرك، ترجعين تدلكين فروة الراس، ترجعين تلفيها بالنايلون، النايلون الغذائي او اي زرف عندكم او كيس نايلون، تلفيه وتبقيه على شعرك نص ساعة وتغسلين شعرك وتعيديها هاي الخطوة 3 مرات بالأسبوع. وإن شاء الله عجبتكم هاي الوصفة لهذا اليوم بالحلبة. فكلش اللي تعاني من تساقط الشعر، من تكسرات بالشعر مثل القاصوص أو شعرها تعبان من الصبوغات، تستعمل هاي الوصفة كلش هائلة بالأسبوع 3 مرات. وإن شاء الله عجبكم هذا الفيديو. وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك، واللي أول مرة يشوف الفيديو ويتابع الفيديو يضغط لايك واشتراك. وإن شاء الله تنال إعجابكم هاي الوصفة. العفو، صايمين وتعبانين ما يخالف، غلسوا. فإن شاء الله عجبتكم. وإذا تريدون وصفات أكثر وأكثر تكتبوا لي بالتعليق وإن شاء الله ألبيكم إياها. وأساقلكم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.